وعليكم مسخير عليكم. عودة الشبشوبي والدبدوبي من جديد. mais هذا نظرا للطلب الكثير والمتزايد عليها. وش هي الخطرة هذه؟ ماشي ب 50، ب40,000. خلي الأمة تقشقش، خلي الأمة تبشبش. بسم الله، عندنا deux modèles. هاي عندنا هذه ال rose هذه، وهذه الروج هذه. خفيف ظريف طري. عندنا الباج هذه، عندنا deuxième modèle هذا الشبشوبي ال gris، هذه ال gris وهذه ال noir، هاي ال noir تاعو، وهذه البوردو تاعو، هذه كريفات 40,000. خلي الأمة تلبس. زيد لي جبنا لكم الحذاء هذا ثاني 80,000 في ال peau de chamois، simple سمبولي خفيف ظريف تحفة، 80,000. زيد لي الموديل هذا، هذا ثاني درنا له 80,000. demi talon، talon carré. هذا فيه les pointures من 6 حتى ل 41. و نعتو لكم خوكم تيطوط راجل الخفاء، وشكرا، مرحبا بالجميع.